حق الراس هذا. ايوه، اشرح لي اياه. ربط الراس هذا اللي يسمونه الوسوس القهري، الفتحة بالراس، فلان يقول منسم. أيه. يعني هذا اكثر يسمونه اسامي واجد. واللي شحنات كهربائية بعد برضه يجيك دكتور يقول شحنات كهربائية هذه اللي. بعدين اقوسه في قياس، اذا كان في شيء يطلع، ما في شيء ما يطلع. طيب. انا يجون يمكن 5 10 باليوم ما في شيء يقول ما. على نفس المقاس اللي قبل شوية؟ إيه لا ما له دخل. لا اللي قبل شوية وجدته عند إيه هذا كان عنده 1 7 1 6 بالسانتي. إيه؟ او باليد او لا باليد، وعلى ما بالقياس وباليد. وسكرنا ثاني مرة يضرب على 2 3، يعني ما كل راس ترى يرجع بسرعة بعد. بعضهم يرجع 1 2 3 على. نعم. 3 مرات. طيب بتطبق لنا الحركة نظريا. لو يجينا واحد هنا، تعرف عليك يا اخو، الاسم بالله. قرب مصطفى الشهري ابو ريان. ونعم يا ابو ريان. بحالك ما لك سوء. جيت هنا ليش؟ ايش تبغى؟ والله انا جيت هنا اولا ودي اتعالج عند الرجال، سمعنا بسمعته الطيبة. نعم. وانا والله صراحة عندي الربو. سمعت، وعندي طويل العمر السلامة الابهر يجيني من فترات لفترات، وبرضه والله انا ودي اشوف علاج هذا اللي للراس. على اساس الان بيطبق ويعني يشوف الحالة كيف وضعها. طيب كيف سمعت عن ابو عمر؟ انت سمعت والله من وسائل اعلامية ولا من الناس؟ لا والله على مستوى والله من اخويانا يعني. من الزملاء والاخويانا ومثلكم وشرواكم، يعني ناس تعالجوا عنده وناس يعرفونه بدا صيته. نعم. والرجال الطيب علمه طيب يسبقه في كل مكان. الله يوفقك، نسأل الله لك الشفاء والعافية. وإياكم. طيب خلونا نشوف الآن هذه الحالة الثانية. ما هي مشكلة. هذا المقاس أبو. إيه هذا المقاس تقيس من أرفع. تقيس من الدائري. إيه هذا. تعال أبو. مقاس معين يعني. إيه هذا ما له دخل، حط هذا عنده 2، لا عنده 3. عنده 3. 3. هذا سكرنا الحين. عنده 3 فتحات وتسكر الآن بنفس الربطة هذه. 3 فتحات، 3 فرع بالراس. نعم. عبارة عن ربطة. لها حد معين وقوفها او إيه على نفس لفة يد؟ إيه على نفس لفة اليد. إيه. تعرف المقاس؟ إيه أعرف المقاس. وش تحس فيه يا ابو؟ لا لا يسولف والله ولا لا يسولف. خليك ممنوع من التليفون. امسك انت هنا عشان الحبل معي. يلا. شوف عبارة عن ربطة وممسك وتلف. خلاص. تبغى واحدة للجهة الثانية صح؟ لا. دقيقة لا تستعجل، الآن ايش القياس صح؟ هذا القياس نشوف رجعت ولا ما رجعت. القياس يعتمد على القياس اللي إيه صح؟ رجعت صح؟ يعني راح التنسيق، رجع. قفلنا التنسيق. ما شاء الله تبارك. تحس بشيء؟ يتكلم عادي الحين يقدر يقطع التنسيق. انا بشرك كل خير ان شاء الله، الحمد لله. حتى ان في طقطقة جات في الراس من هنا طقت، يعني احس حتى نظري من هنا احس ان كانها كان يعني فيه كان فيه شيء من الالم هنا، احس انه قام كان شيء انشفطه، كان شيء انسحبه من راسي. الله يعافيكم ان شاء الله، الله يعطيكم العافية. ان شاء الله يعطيكم العافية. الله يعافيك. كما خلينا نشوف ابو عمر، نرجع لابو عمر. ابو عمر ايش خلينا نتكلمنا من هل يعني وجدت مضايقات من احد او شيء؟ لا لا الحمد لله ما في مضايقات. امورك متيسره؟ الحمد لله شوف ما في مضايقات. طيب. شاهدنا الحالة هذه. أيوة. كلمني مختصر مفيد عن الحالة هذه اللي سويناها قبل شوية. اللي سويناها قبل شوية اللي اقول لك الفتق بالراس، الوسواس القهري، الشحنات الكهربائية. أكثر الناس النوم. تجي قلة النوم، صداع نصفي، يزعل بسرعة، يعني الانفعال الحمقي، النظر، ويجيب له حتى ضغط. أكثرهم يقول أنا بي ضغط وهو ما بضغط، به كله عن الفراغ اللي بالراس. والنظر أنا كثير ناس جوني أنا أكثر يصير من 4 أسكر 2 وبكرة 2، يرجع لي بكرة كثير يقول لي شوفي زاد، شوفي سكر ثاني مرة يسوي. إيه. لا سبحان الله، لا هو يجي التسكيره سكرها ثاني مرة، بس هو على طول من نفسه من الأولى. إيه. يعني من الأولى هو الحين من 4 سكر 2، ويقول تجيني بكره سكر 2 الباقيات. من يدخل يقول لي والله انا يا اخي شوفي زان. سبحان الله، سبحان الله. الله في شباب.